لاباس عليكم بخير؟ نتمنىكم تكونوا بالف خير يا ربي. وشكرا لكم على التعاليق الزوينه اللي تتصيفطوا لي والتشجيعات ديالكم والتعاليق اللي تشجعوني فيها، وانا بكم غادا مستمره بالتشجيعات ديالكم. تنقول لكم شكرا بزاف، والناس الجداد حتى هما تنقول لهم شكرا لكم. وما تنساوش تضغطوا على المربع الاحمر باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. اليوم بغيت نصاوب واحد الغديوه وبغيت نشاركو معكم. بسم الله على بركه الله. عندنا هنايا واحد الدجاجه اللي محيده لها الجلده، ما صنباش الجلده، ها هي مبيتها مرقده في سكنجبير والحامض والملحه. وعندي هنايا التوابل، عندي هنايا البزار وقزبور يابس وسكنجبير والخرق ومعرق والتحميره ومعلقه صغيره ديال المروزيه ديال الدجاج وواحد الضامه ديال الزعفران. وعندي هنايا الثومه محكوكه وقزبور معدنوس، وعندي هنا الزيتون الاحمر والحامض، وعندي هنا جوج بصلات مشلضين. وغادي نبدا معكم على بركه الله. غناخذوا هاد التوابل الاولين ونحطوهم هنا، غناخذوا منهم واحد شويه. هاد الدجاجه غادي نطيبها في الطاجين. غادي ناخذ واحد شويه القزبور، سكنجبير، كاع داكشي اللي غادي نشرملو فيه الدجاجه، واحد شويه ديال المروزيه ديال الدجاج. هادو غنخليوهم باش نديرهم في الطاجين. ونديرو هاد الضامه ديال الزعفران، وهنايا غندير هاد الضامه اللي قلت لكم ديال الزعفران هي. وهنايا تشوفوا شحال تاع الملح، كبيسه ديال الملح، ما نقويش حيت الدجاج ديجا كان مرقد عندنا في الملحه وهذا. وهنايا واحد نص معلقه ديال السمن اللي ضروري في الدجاج هكا. ونديرو هنايا ثومه محكوكه ها هي وقزبور ومعدنوس، ونديرو واحد 4 كاس ديال الماء بحال هكا. بحال هكا نشرملو الدجاجه ديالنا. هاد الدجاجه تجي في الطاجين تجي زوينه وبنينه، واللي بغى يجبدها يحمرها يمكن ليه يحمرها. انا ما غاديش نحمرها، نخليها بحال هكا بحال هكا. وناخذ الدجاجه ديالنا ها هي ونعمرها بحال هكا، نشرملها مزيان بحال هكا. ونجيب واحد الموس بحال هكا ونحليها الصدر ديالها بحال هكا بحال هكا. نسقيها مزيان باش نشرملوها، ونبدا ندير لها في هاد الشرموله ديالها بحال هكا. ندخلو في هاد الفتيحات وهنايا نسيت واحد المعلقه ديال الخردل او المونطار، نديرها بحال هكا. هذه المعلقه حتى هي بحال هكا، تعطي واحد المذاق زوين في الدجاج. وهنايا بعد ما شرمنا الدجاجه ديالنا بحال هكا غنحطو هاد الدجاجه هنا، نديرو مع هاد التوابل بحال هكا. توابل عرفتي ديال مشات ديال الدجاجه. وغادي ناخدو هاد جوج بصلات محكوكين بحال هكا، نديرو مع هذا هكا بعد ما درنا البصله ديالنا في الطاجين غنديرو فيها هاد الثومه وقزبر ومعدنوس بحال هكا.
بحال هكا، ونديرو هاد التوابل اللي خلينا بحال هكا بحال هكا، ونشرملوهم تما بحال هكا مزيان. هذه هي التغميره ديالنا، وناخذوا هاد الدجاجه ديالنا ها هي ونديروها بحال هكا، نحطوها على الصدر ديالها، ونحطو فوقها هاد الشيشات بحال هكا، ونشدو الطبسيل نمسحو بحال هكا. وهنايا جبنا البطاطا اللي غادي نقليو اللي غادي نديرو فيها الفريت. هاد الطريقه انا تنجح معايا، تجي الفريت مقرمشه وشاده وزوينه. غندير معاها الملح، ها هو الملح نصبطو، ندير معاه واحد 4 كاس ديال الخل. هذا الخل هذا بحال هكا، ونديرها تشحر عاد تطلع ديك الغليه ديالها، تتحيد واحد الكشكوشه بيضه تطلع صافي ونطفي عليها. هي بعد ما غادي نشعل على هاد البطاطا هذه طلع فيها الغنيه، ما غنخليوهاش تبقى تغلى بحال هكا، لا ما تخليوهاش طيب، غير عاد طلع فيها ديك الغليه، عاد دير واحد الكشكوشه بيضه صافي ونهزوها نديروها في واحد الشكل ونخليوها تسقطع على خاطرها، ومن بعد نرجعوا معكم باش نقليوها. وبالنسبه للدجاجه غنحطها بحال هكا على السدر ونخليها في طاجين تا طيب مزيان على السدر، عاد يمكن ليا نقلبها. وبقاو معايا ما تمشيو فين حتى نرجع معاكم. الدجاجه ديالنا ها هي وجدات، ها هي تبارك الله صلى على النبي، هي هذه. دابا غادي تبقاو معايا باش نوجدوا واحد شلاضه بارده. بالنسبه للدجاجه اللي بغا يهزها يحمرها، انا غنخليها بحال هكا حيت ما فيهاش ديك الجلده ديالها باش تحمر. انا الدجاجه ما فيهاش الجلده ديالها. المهم بقاو معايا ما تمشيو فين. والبنات هنايا عندي ندير واحد الشلاضه، عندي واحد الفلفله حمراء حلوه، هي قطعتها مربعات صغار. عندي واحد البصله مشلضه وواحد المطيشه حتى هي قطعتها مربعات صغار، خليت ليها القشره ديالها تنحيد ديك الزريعه ديالها داكشي. وهنا الزيتون مقرب، وهنا عندي واحد العلبه ديال الثوم، وهنا معلقه ديال القزبور مشلض، وهنايا عندي واحد 2 كيسان ديال الروز سلقته بشويه الملح مع شويه الجلبانه، وهنا عندي شويه الخيار محكوك حكيتو في هذيك الحكاكه اللي تنديروا بها السيبس، هي هذه. بقاو معايا غنوريكم كيفاش ندير هاد الشلاضه. هنايا عندنا واحد تنجيب واحد الاناء كبير فاش غنخلطوا الشلاضه ديالنا. غادي نجيبوا هاد الشلاضه اللي قطعنا بحال هكا، الزيتون والمطيشه والبصله. الا عندكم فلفله خضراء ديروها، الا عندكم الزيتون الكحل. انا داكشي اللي عندي قضيت به، كما نتوما تشوفوا هاد الشلاضه تجي زوينه. وهنا قلت لكم الروز اللي سلقته وصفيته وجلبانه شويه الملحه، ها هو. هاد الشلاضه هذه تيحماقوا عليها الدراري صراحه، الصغار والكبار بحال شفتي تتعجبوا هاد الشلاضه ديال الروز والثوم. يمكن لكم ديروا هذاك الذره، انا ما عنديش، ما كاينلاش ماشي ضروري. خلطوها بحال هكا. وهنايا غندير واحد الكبيسه ديال الملح على حساب ديك الخضره. بالنسبه للروز راه فيه الملحه، ما نملحوش بزاف بحال هكا. وغادي نديرو واحد 2 قطيرات ديال الخل، اللي عنده الحامض يديرو، ما عنديش الحامض تنضيف باني باش ما كان. وديما مع البساطه مع نورا ومفاطي. وهنايا غناخدو هاد مايونيز، تاخدو الكميه اللي بغيتو، ها هو. وهنا عندنا هاد العلبه ديال الثوم. انا غادي ندير، ما غاديش ندير الزيت، غندير هاد الزيت ديال الثوم، نديرها واحد شويه صافي ونقص الباقي. غنرجع معاكم. هنا بعد ما نقصنا من هذاك الزيت حيت فيه الزيت بزاف، تنقطعو بحال هكا. صافي وتنخلطو مزيان بحال هكا في الشلاضه.
يمكن لكم ديروا فيها حتى خيزوت، ديروا مشكوك اولا مسلوق، يكون خضر ولا طيب. وصافي بحال هكا نحركوا الشلاضه ديالنا تجي غزاله الصراحه. بحال هكا غنزيد فيها مازال واحد الرشيشه، واحد طريقه ديال البزار بحال هكا، غير باش تفيدينا داك الزفوره ديال داك الخبز. صافي تنحرك بحال هكا. هاد الشلاضه تجي غزاله، صدقوني تجربوها. اي حاجه عندكم يمكن لكم تحضروا بها، ماشي ضروري تاخذوا المايس ولا الزرع. هاد 2 دراهم يعني ديال الروز كلاص تقضيو به، واحد مطيشه، واحد فلفله، الزيتون كحل الا كان ولا بيض. انا درت هذا البيض عندي واجد قضيت به. وديما مع البساطه مع نور فاطي. وما تنساوش ديما ديروا لي واحد لايك والبارطاج مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده. ونديروا دابا واحد قزبر معدنوس بحال هكا، نرشوا واحد الرشيشه بحال هكا قزبر معدنوس. وهنايا كيف تشوفوا انا تنوجد الشلاضه والفريته تقلى باش نحطوا داكشي هو هذاك. طاجره طفينا عليه كبيله باش يبرد. يلا بقاو معنا تشوفوا الشكل النهائي. شوفوا ها هي الفريت قربت توجد. انا قليت هاد الكميه، باقي لي هاد شويه اللي باقي في المقله هنايا. ايوا صافي الغدا راه وجدناه. الطاجين راه قرب يبرد شويه، عرفتوا الطاجين تيشد السخونيه. والشلاضه حتى هي وجدتها. بقاو معنا حتى تغداو وقبلوا علينا. جلدي وهنايا البنات الطاجين ديالنا ها هو الشاجون البرد. هذا هو الطبيجين ديالنا كيف تشوفوا، لا سباق لا والو، هو هذاك. وتنوريكم كل شيء. بالنسبه للفريت غادي نحط بحال هكا الفريت يزوق بها اللي بغا الفريت بحال هكا. نحطوها في الجنيبات. وهذه هي الدجاجه ديالنا. نديرو الدراري نديرو لهم فريت في الطبسيل، نوسعو الفريت بحال هكا. الطريقه اللي قلت لكم ديال الفريت راه تجي مقرمشه وزوينه. ها نتوما الفريت كيفاش تكون، ها الفريت كي تكون شوف تجي مقرمشه وساله. وهذه هي الغديوه ديالي. قبلوا على الشلاضه ديالي بسيطه. زوقت بهذوك طرونشيات ديال الخيار، حكيتهم في الحكاكه ديال هذا وزوقتهم بحال هكا. صدقوني راه الحاجه البسيطه تقدروا غير تزوقوا وتقادوا للدراري، راه تياكلوا غير بعينيهم. وباللوينات الخضره بحال هكا تكون ملونه ومنوعه وتزوقوا ليهم. ايوا بالصحه والراحه وسمحوا لينا. واللي عجبها الفيديو ما تنساش دير لي بارطاج مع الاصدقاء والاحباب باش تعم الفائده. والناس الجداد يضغطوا على المربع الاحمر باش يوصلهم ديما الجديد ديالي. خليت لكم الراحه في امان الله بحال ديما. الله عليكم.